السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. ازيكم حبايب قلبي؟ عاملين ايه؟ يا رب تكونوا كويسين وفي صحة وعافية. اخباركم ايه؟ يا رب تكونوا بخير. النهاردة عندنا فيديو حلو قوي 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 قوي، فيلا بينا اخدكم ونبدأ بينا الفيديو. اول حاجة صلى على النبي ونسمي الله، ولو عجبك الفيديو اضغطي له لايك واشتركي في القناة. يلا بينا ندخل على الفيديو على طول. عندنا النهاردة اول حاجة انا عملتها يا جماعة، عملت النهاردة الغدا ونضفنا المطبخ سوا. فيلا بينا ندخل على الفيديو على طول. اول حاجة عملتها ايه؟ عملت النهاردة كباب حلة ومكرونة، وعملت كمان فشة متحمرة. فيلا بينا اقول لكم طريقتي في عملها. انا بعمل الكباب الحلة حلو قوي قوي قوي، بس ليها طريقة كده مختلفة شوية عن العادة. بقطع بصل جوليان عادي، 3 4 بصلات زي ما تحبي، وعلى فصين توم، وبنزل بنص كمية البصل الأول وبالثوم، وبعدين بحط عليها حبة كزبرة ناشفة، وبعد كده بحط اللحمة عليهم وبنزلها في الزيت وببهرها، احط لها ملح فلفل كمون شطة وورق لورا، وبحط لها نص كوباية مية وبسيبها مع نفسها شوية، وبحط كمان معلقة سكر صغيرة وبسيبها شوية على النار تستوي مع نفسها شوية لحد لما المية تتشرب شوية في اللحمة. ببدأ انزل عليها تاني كمية البصل التانية، وبكمل بقى عليها بحط الطماطم. حط اي خضار بقى انتي عاوزة تحطي، طماطم فلفلة اي حاجة بس. وبقوم بقعد بقى ايه اسيبها على مية، على نار هادية شوية متوسطة لحد ما بتستوى. بفضل ازود لها المية لحد ما بتستوى، وفي الاخر بظبط معاها الملح. وخلاص على كده بتبقى سهلة قوي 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 وجميلة جدا جدا جدا. افضل حتة لحمة تعمليها كباب حلة، القطعة اللي هي اسمها الموزة، انا دايما بحط معاها بطاطساية صغيرة كده بقطعها مكعبات علشان تسحب السمنية شوية من اللحمة. وبس كده بتطلع معايا تحفة خطيرة. نيجي لتاني حاجة هي الفشة. انا بعمل برضو الفشة بطريقة حلوة جدا. بحطها الاول في محلول للنقع زي محلول النقع بتاع الفراخ البط السمان، بسيبها فيه ساعتين. بعد كده بنزلها في مية سخنة جدا، مية مغلية لمدة 5 دقايق بس. بعد كده شوية في المية، وبعدين بطفي عليها وبكب المية ديت وبغسل الفشة من اول وجديد، وبرجع بسلقها تاني كأني بسلق فراخ بالظبط. بحط لها بصلاية، بحط لها طماطماية اي حاجة، وبقوم حاطة مستكة حبهان وبسيبها تتشوح فيهم، وبعد كده بزود عليها مية وبملحها عادي كأنك بالظبط بتسلقي اي نوع لحوم بس. وبسيبها بقى لحد ما بتستوي وبطلعها، بسيبها تبرد شوية. وبعد كده في عليها كده قشرة او غطا من بره، ده القشرة ديت لازم تتشال. انا سبت لكم المقطع بتاعها في الاول. لازم بتشيلي القشرة ديت خالص خالص خالص، وبعد كده بتقطعيها اي تقطيع انت حباها عادي، وبتقومي منزلاها في الزيت. انا بقى بحط عليها ملح فلفل كمون شطة، بس دي البهارات اللي انا بحطها. في ناس بتزود وفي انا بحبها كده بصراحة. وبسيبها تتحمر شوية كده في الزيت، وفي الاخر قبل ما بطفي عليها بقطع عليها فص ثوم صغير خالص، وبحط لها برضو حبة كزبرة ناشفة بتودي ريحتها يا جماعة وطعمها في حتة تانية خالص خالص خالص. بس اهو انا كده كنت بحط الثوم وهحط عليها برضو حبة كزبرة ناشفة، وبطلعها بقى بحط عليها شوية خضرة، وخلاص على كده بتبقى خطيرة خطيرة خطيرة. وكمان عملت مكرونة اللي هي مكرونة الدمعة، وحمرت شوية بطاطس، وكانت أكلة تحفة تحفة تحفة. مش عايزة أقولك والله العظيم، في ناس بتاكل الأكلة ديت بعيش، في ناس بتاكلها برز وشعرية، في ناس بتعمل عليها مكرونة. أنا الحقيقة كنت هعملها بعيش، بس قلت لا هعمل مكرونة. بس في الاخر انا اكلت عيش. بصراحة الاكلة دي بالنسبة لي مع عيش وطحينة في حتة تانية خالص يا جماعة. كباب الحلة اقسم بالله، شايفين منظر الاكل؟ حيوني على المنظر التحفة ده.
حقيقي المنظر الأكل كان خطير خطير، والطعم كان تحفة تحفة، وكباب الحلة ده كان في حتة تانية خالص. اعملوا كباب الحلة بالطريقة دي وقولولي النتيجة عاملة ازاي. الطريقة ديت هتطلع معاكي كباب الحلة فيه صوص، لو انتي بتحبي فيه صوص هتطلع معاكي فيه صوص، وفي نفس الوقت هتطلع لك شكل البصل قدامك للناس اللي بتحب كباب الحلة يكون فيه بصل. شكلها وطعمها كان خطير، اديها 1,000,000 من 10 والله العظيم. مش بشكر فيها عشان هي اكلي، بس هي حقيقي كان طعمها تحفة تحفة تحفة. ونوع القطعية اللي انا مستعملاها كانت خطيرة. بس هنا بقى لو انتي لسه مكملة الفيديو ومضغطتش اللايك، اضغطي اللايك لو سمحتي، واشتركي في القناة علشان تزوديني وتنوريني في القناة، ونبقى عيلة مع بعض سوا. يا جماعة انتوا بتضغطوا اللايك، انتوا بتشاهدوا الفيديو بس ما بتضغطوش اللايك، بعد اذنك يا جميلة اضغطي لي لايك لو سمحتي، وعلي الفيديو علشان تشجعوني ان انا اصور معاكم فيديوهات احلى من كده 100 مرة. انا ناوية الفترة الجاية ان شاء الله نعمل شوية فيديوهات تحفة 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 مع بعض بإذن الله. فلو سمحتي تشجعيني واضغطي اللايك بس، واشتركي في القناة لو انتي بتتفرجي على الفيديو وما انتيش مشتركة في القناة، اشتركي في القناة. وهنا انا دخلت بقى على المطبخ، هتشوفوا كمية المواعين ان هي كبيرة. ايوه يا جماعة انا كنت محوشة المواعين طول النهار، مرضتش اغسلها نهائي. ليه؟ انا قصدت ان انا احوشها علشان عارفين كان عندي كده حالة من اللي هي ايه، حالة الزهق، حالة الملل، كنت قرفانة، مش عارفة كان مالي ولا العظيم اليومين دول. انا بنام كتير جدا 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 بطريقة مش طبيعية، ومش بستكفى بالنوم، فاهمين يعني؟ عارفة لما بيجي عليكي وقت كده بتنامي عدد ساعات كبير قوي، بس انتي برضو بتقومي ما انتيش فايقة، ما انتيش مستكفية من النوم، جسمك همدان ما انتش قادرة. مش عارفة الحالة ديت عندي ليه والله العظيم، وفي نفس الوقت زهقانة وملانة، بس مش عايزة اعمل حاجة خارج الروتين، فاهمين يعني؟ عاوزة بس افضل في الروتين بتاعي، ما اعملش اي حاجة جديدة، ما فيش اي حاجة تبقى زيادة في اليوم، اللي هو يدوب بس اعمل الحاجات اللي انا متعودة عليها وخلاص. انا ما فيش فيا دماغ ان انا اعمل حاجة ازيد من كده، عايزة اقعد افضل قاعدة باصة للسقف وخلاص. على كده محدش ايه، محدش يبصلي، محدش يتكلم معايا. حقيقة هو مش اكتئاب، بس انا مش عارفة ده ايه. بيتهيألي ده ليه علاقة بقى بالمواسم، ليه علاقة بالشتاء، ان احنا داخلين على جو الشتاء والبرد والسقعة والاكتئاب. هو مش اكتئاب، انا ما عنديش اكتئاب، انا الحمد لله كويسة، بس هي حالة ملل، حالة زهق، حالة خنقة، والله العظيم مش عارفة مالي. بس ان شاء الله يعني نعديها ونحاول ايه نعالجها كده بسرعة. فانا كنت عايزة اعالجها، فقلت هعالجها بايه؟ اكتر حاجة بحبها بطلع فيها طاقتي هي غسيل المواعين او غسيل اي حاجة بالصابون، فاهميني؟ عايزة امسك صابون في ايديا. فانا قلت بما ان الوضع كده واجا في دماغي ان انا فعلا عايزة اغسل المواعين، قلت انا هعمل كمية المواعين عشان اغسلها مرة واحدة. لان انا في العادة مثلا لو انا بطبخ ولو حاجة، اي طبق او اي معلقة بمسكهم بقوم ايه غسلهم، فباجي في الاخر ما عنديش مواعين كتير. النهارده قلت لا، انا هسيب المواعين كلها عشان اغسلها ويجيلي طاقة كده وحماس. وفعلا عملت كده، وشغلت جنبي سورة البقرة، جزء من سورة البقرة بصراحة، وشغلت برضو بودكاست كده حلو عن تطوير الذات، قعدت اسمع الحاجات اللي انا بحبها، فاهمين؟ واستفدت برضه في نفس الوقت من الوقفة، رتبت أفكاري، ظبطت كده دماغي، مش عارفة ايه. حاجة حلوة جدا جدا جدا. انت برضه اعملي كده، لو في حاجة، لو انت مثلا قاعدة زهقانة، مش شرط بقى ان انت تنضفي او كده، دوري على الحاجة اللي انت بتحبيها واعمليها. والله العظيم انا قفلت عليا باب المطبخ وقعدت اشتغلت مع نفسي كده نص ساعة لحد ما خلصت المواعين كلها ونضفت المطبخ كله وارتحت، خرجت طاقة، وفي نفس الوقت نضفت المطبخ، وفي نفس الوقت لما بصيت بقى للآخر النتيجة النهائية ارتحت نفسيا. أنا البيت عندي ما كانش متوسخ قوي، بس بصراحة اليوم ده انا ما عملتش اي حاجة غير ان انا عملت المطبخ وطبخت، بس نفسي ما كانتش جايباني ان انا ازود حاجة اكتر من كده. عملت البيت بقى بالليل لما قعدت بقى واكلنا واتغدينا وروقت على نفسي كده، وبعد كده روقت البيت. انتي برضو اعملي كده، ما تحطيش فوق دماغك كل حاجة. احنا كأمهات علينا مسؤولية صعبة جدا جدا جدا، والفترة دي صعبة جدا بالنسبة للعيال والتعب والرعاية. فيا حبيبة قلبي ما تزوديش على نفسك،
بالراحة. وهنا الفيديو بيخلص، اشوفكم الفيديو الجاي.